ما اريد تكسر. رجعت. نشوف الفرق، لا، خلينا نشوف. نفس عرفت الفرق. ما شاء الله، شوف الفرق، هاي من اول جلسه ويا الدكتور. طبعا الحالة هاي تحتاج اكثر من جلسه، مثل ما جاي تشوف الشغل السابق. حلو، مسوي له تحديد للفك، بس عندنا مشكلة هنا بنهاية الفك، هاي جاي تشوفه هنا شلون الرسمة رسمه حلوه. ما شاء الله. والذقن هو كان يعني عديم الذقن. لا تو وصلنا دكتور، هو عديم الذقن. الذوق إيه. الذقن. الذقن، العفو، اي. okay، هسه جاي تشوف بنينا له ذقن جديد. ما شاء الله. وان شاء الله ورا فترة هذا الذقن هم ما شاء الله. نزيده له ونرتبه اكثر. بس والله حلو دكتور، ما شاء الله، ما شاء الله، عاشت ايدك والله. تدلل أنت. والله تدري ايش قد راح دكاترة ما بين عنده هذا الفرق، بالله الكريم. انا حاضر. والله يوم من الايام سوى ونشوفه مرة خشمه ثانية. سوى خشمه تجميل. ونشوفه مرة ثانية حتى نكمل له شغل التكساس. واضح التجميل مال خشمه لو حلو الشغل. والله يعني ان شاء الله خير.